بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدي الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامجكم قضايا إريتريا. المسرح الإريتري والمهرجانات ثقافة وتراث أم انحلال؟ نحن على بوابة حفل الاستقلال في 24 من مايو، وبعدها سندخل أيضا في الاحتفال بيوم الشهداء في 20 يونيو، ثم أيضا نحن كذلك على مواعيد بالمهرجانات الثقافية والوطنية. من حقنا كمسلمين أن نعرف حكم هذه المهرجانات وحكم هذه الاحتفالات وحكم تواجد المسلمين ضمن هذه المهرجانات، لأن المسلم أعظم ما ينبغي أن يهتم به دينه، حيث سيسأله الله عز وجل عن حياته في هذه الدنيا، وكذلك سيقف بين يدي الله عز وجل ليس بينه وبينه ترجمان. فالقضية إذن ليست سهلة، فإن محاسبون على كل ما نقوم به. المهرجانات الإريترية وحصول حقيقة الاختلاط بها وما فيها أيضا من أغاني وطنية وأغاني ماجنة وغيرها، نحتاج أن نتعرف عليها. حول هذا الموضوع نناقشه بمشيئة الله مع فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. باسمكم جميعا أرحب بفضيلة الشيخ، مرحبا بكم. أهلا وسهلا، مرحبا بك والمشاهدين. بالبداية دكتور حسن، نظم إقليم القاش خلال الشهر الماضي دورات تدريبية في مجال الموسيقى والفنون الشعبية، كما تقيم عدد من الفرق الثقافية عروض ومهرجانات سواء داخل البلاد وخارجها. هذه المهرجانات والفنون هي عمرها لا يقل عن 100 سنة حقيقة. نحن ولدنا ووجدنا عليها آباءنا، وما زال الشعب الإريتري يعني مستمر بها، ولكن قليل حقيقة من يبين لنا حكمها الشرعي. هل هي تضرنا أم هي يعني تفيدنا؟ لو تعطينا أولا بعد ذي بدء قبل أن ندخل في الحكم الشرعي لمحة حول هذه الأمور وما يحصل فيها من يعني طبيعتها، هي كيف طبيعتها هذه المهرجانات، كيف تكون طبيعتها، وما الذي استفاد منها الشعب الإريتري؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع المهرجانات أو الاحتفالات أو غيرها هي بشكل عام تندرج ضمن ما يعرف بموضوع الفن. والفن وجد منذ أن وجد الإنسان، والسبب في ذلك أن الإنسان النظريات عموما الأرضية للأسف الشديد تأخذه ممزقا لا موحدا. يعني بعض الناس مثلا يريد أن يكون روحيا محضا، وفلسفات أخرى تريد أن تجعل هذا الإنسان ماديا محضا، وتيار ثالث يريد أن يجعله ذوقيا وجدانيا محضا. فهذا يركز في الروحانيات، وذاك يركز في الماديات، وثالث يركز في الجماليات. لكن الإنسان هو هذه الكتلة، الإنسان هو هذه الكتلة، ولذلك الشريعة تعاملت معه بهذه الكتلة. يعني لم تحاول الشريعة أن تهمل الإنسان في أي زاوية من زواياه، يعني تتعامل معه كما هو، فتحاول مثلا أن تلبي احتياجاته الروحية، وتلبي في نفس الوقت أيضا احتياجاته المادية، وتلبي أيضا احتياجاته الجمالية والذوقية. وهنا لا بد أن نفرق بين، يعني نلاحظ بأن خلق الله تبارك وتعالى هنالك الخلق الجمادي، وهنالك الخلق النباتي، وهنالك الخلق الحيواني، وهنالك الخلق الإنساني، وهو أكمل أنواع الخلق.
وسبحان الله الفن يرتبط بشكل كبير مع البعد الإنساني وليس مع البعد الحيواني والنباتي فلسفيا. يعني ستجد أنه والله الذي يرقص ويقني ويرسم هو الإنسان وليس لن تجد حيوانا مثلا له تلك التراتب. فهذه مقدمة لا بد منها. وبالتالي إذا أردنا أن نعرف ما هو الفن يمكن أن نقول بأنه والله هو تعبير إنساني جمالي، تعبير إنساني جمالي يعبر من خلاله عن هويته أو دينه وعقيدته أو عاداته وتقاليده أو مشاعره وأحاسيسه من حزن وفرح وانتصار وهزيمة أو غير ذلك. وبالتالي هذا التعبير الذي يعبره الإنسان قد يكون تعبيرا خيرا وقد يكون تعبيرا شريرا، كما أن الإنسان هو يتعامل في سياقه المادي كبشر، قد يأكل شيئا حلالا طيبا وقد يأكل شيئا خبيثا يضرا بمادة الجسد بنفس الطريقة. وفي نفس الوقت أيضا الجانب الروحي قد يغذى بالوحي المنزل من الله سبحانه وتعالى وقد يغذى بروحانيات لا علاقة لها بما يصلح الروح. فهذه لا بد أن ننتبه إليه. وبالتالي من الصعب جدا أن نرمي كتلة كاملة بأنها أن نقول والله الإنسان شر في ماديته أو شر في روحانيته أو شر في فنه وذوقياته. ويمكن أن يكون شريرا في هذا وشريرا في هذا، ولكن يمكن أن يكون خيرا في هذا وخيرا في هذا وخير في هذا. ده من حيث الأصل، التأصيل. حيث التأصيل. تمام. لذلك نلاحظ الآن لو أردنا أن نأتي إلى السياق الذي وصله اليوم الفن، يكاد لا يخرج أنماط الفن وأحواله عن فن متعلق بالجانب الأدبي وجوانب الكلمات، أي الخطابة، الكلام، الشعر، المقالة، القصائد، أشياء ذات طابع مكتوب. النوع الثاني ذات طابع مسموع كالإنشاد والأغاني والموسيقى، أشياء مسموعة. نوع ثالث أشياء مرئية كالخط والتشكيل والعمارة والهندسات، هذا كله يدخل معك في هذا الجانب. النوع الرابع ستجد أنه والله لا يتعلق بما وصلت إليه تقريبا اليوم الأنماط الرقمية والسوشيال ميديا وما وصلته من أنه جعلت كل التاريخ الفني القديم يكاد يكون لا شيء. مع دخولنا في موضوع السينما وتطور هذا الوضع اليوم إلى أن أنت اليوم شيخ برهان يركب عليك شيء معين تلقى أنت والله يحدث منك فيلم كامل وأنت خارجا. إذن كل ذلك داخل معنا الآن في هذه الأنماط الفنية. الخلاصة التي أريد أن أصل إليها هو أن الفن انطلق فيه من مقولة النبي صلى الله عليه وسلم لما قال الشعر كلام فحسنه كحسن الكلام وسيئه كسيء الكلام. الكلمة، القصيدة، الرمزية، هذه كلها قد تكون ترمي إلى معنى خير فتكون خيرة، وقد ترمي إلى معنى شرير فتكون شريرة. حصل. مع ملاحظة لأن المقام الآن لا يتضح لا يتسع للذهاب في أنه والله هنالك مثلا قضايا معينة الإسلام له فيها موقف كقضايا التصوير والتصوير والأصنام والأشياء اللي لها على كل حرمتها الشريعة، هذه قضية أخرى. لكن بشكل عام هذا يكاد يكون الحكم الآن. لكن هنا لابد أن وأنت دائما تنبهني إلى تقول لي على عزت بيقوفيتش، هذا على عزت بيقوفيتش سبحان الله في كتابه الإسلام بين الشرق والغرب ذهب إلى مدخل عجيب جدا. يقول مدخل الدين ومدخل الفن يؤديان إلى معنى واحد على خلاف الذين يذهبون إلى البعد المادي في الإنسان. يقول الدين بحث عن المعنى والفن بحث عن المعنى. الفنان يبحث عن معنى، يريد أن يخرج من دائرة المادية إلى دائرة شيء له معنى. قد يصيب في بحثه للمعنى ولكن قد يخطئ فيه. لكن في النهاية يتفق مع الدين في إيه؟ في وجهته للبحث عن معنى، بحيث هذا الإنسان لا يعيش حياته بلا معنى. هو يبحث عن إيه؟ عن معنى ويخرج من دائرة المادية، الأكل والشرب والطعام. لا، الفنان لا يبحث عن ذلك، أو أصحاب الفن لا يبحثون عن هذا البعد، يبحثون عن بعد آخر. فيريد أن يجعلوا لهذا. فعلى كل إذا كان والله المجتمع أو الدولة أو السلطات اتجهت بالناس إلى تعزيز القيم الفاضلة، قيم الحق والخير والجمال كما يقول،
فهي إن شاء الله تذهب بالفن إلى ما يمكن أن نسميه بالمدرسة التي تهتم بالبعد الديني والثقافي والقيمي. أن مدارس الفن نفسها مختلفة، يعني في من يرى أن هذا الفن هو ترقية عوامل الثقافة والدين والروح، وفي من يرى لا هي انعكاسات لحالة الطبيعة، وفي من يرى هي انعكاسات لحالات الشعور. لاحظت؟ فنمط الفلسفة التي ينطلق منها صانع المحتوى الفني هو الذي من خلاله نستطيع أن نقول والله هذا الفنان يؤدي من خلال الفن إلى الارتقاء بالفن، أو يؤدي بنا إلى الهبوط في هذا الفن. ثم بعد ذلك تأتي قضية المهرجانات، وهو أنه غالبا هذه المهرجانات إما أن تكون مشتملة على كلمة، وإما أن تكون مشتملة على صوت موسيقي، وإما أنها مشتملة على شخص يرقص على عتبة المسرح، وإما على تمثيل يمثل على عتبة. كل ذلك مهرجانات. لكن في النهاية ما الذي يقدم؟ هذا هو السؤال الكبير. هذا الذي يقدم هل يؤدي إلى ارتقاء عقلي، ارتقاء روحي، ارتقاء نفسي، ارتقاء ذوقي، يؤدي إلى نوع من تماسك المجتمع وتلاحمه، أم يؤدي إلى تفكيك المجتمع وتمزقه؟ هذه قضية على كل قضية أخرى يعني. طيب جميل. هذا الأصل في هذه الأمور إذن الإباحة. نعم. فما كان منها من خير فهو خير، وما كان منها من شر فهو شر. نتحدث الآن نحن عن واقعنا. نعم. لما يحصل هناك مهرجان الاحتفال بالعيد الوطني الذي يحصل في الشعب الإريتري، أن النساء يأتين متبرجات يلبسن اللباس المعروف، اللباس لكل قوم لباسهم، لكن يأتين بكامل زينتهن وكأنهن يعني يزففن إلى أعراسهم أو أزواجهن. وفي المقابل أيضا الرجال يأتون بكامل زينتهم، ويحصل هذا عقب العشاء إلى صلاة الفجر سهرة يحصل فيها أيضا من المنكرات كشرب الخمور وغيرها. هذا واقعنا يا شيخ حسن. نعم. فإذا كانت هذه المهرجانات بما فيها من أغاني بعضها مباحة وبعضها محرمة حتى في كلماتها، هذا الوضع الآن ما اللي ما يعني ما أنا لا أسأل عن الحكم الشرعي، لأن الحكم الشرعي معروف، لكن فائدته نحن لنا. أولا كيف نرقص ونلعب في ظل هذه الظروف التي نحن نمر بها؟ واحد. اثنين، يعني ما يعني استمرارية مثل هذه الأمور ما الذي استفدناه؟ أريد أنك تعلق حقيقة على هذا الموضوع، إن كان أنا أعجز حقيقة لهول الموضوع أني أعبر عن حتى أسئلتي تجاه هذا الموضوع، لأنه مستمر لأكثر من 50 سنة منذ أيام جبهة التحرير وغيرها بجميع الأحزاب إلى يومنا هذا حتى بعد الاستقلال. نعم. وطبعا النظام أول ما دخل من الثورة إلى الدولة كان هنالك طبعا الاعتراف بما يعرف بالقوميات المعروفة، القوميات الإريترية، ويبدو أن النظام انتبه من الأيام الأولى حول خطورة الاعتراف بالتعددية هذه، ويعترف بالتعددية، ولكن فينا أول مرسوم خرج من النظام أن تحصر هذه التعددية في التعددية الثقافية، وأن لا يذهب بها الناس إلى تعددية سياسية. كانت هذه يمكن بدايات الأمر. ليش أقول هذا الكلام؟ لأنه إذا كان أصلا أنت والله تريد أن تعبر عن نمط تعددي حقيقي للمجتمع، يفترض أن يأخذ مناحيه كلها، التعددية الثقافية، التعددية السياسية، التعددية الاقتصادية، الاجتماعية، كما أن المجتمع هو هكذا يجب. لكن النظام حاول أول شيء أن يخرج بالناس إلى هذا. ثم النقطة الثانية، ذهب بهذا النوع من التعددية إلى ما يمكن أن نسميه بحالة سماها علي شريعتي حالة الاستحمار أو صناعة التفاهة. يعني لم يذهب بها إلى اتجاه أنه والله هذه التعبيرات أو هذه المهرجانات يقصد منها مثلا تعزيز الانتماء، أو يقصد منها تعزيز الولاء، أو يقصد منها التعبير الحقيقي عن مكنونات هذا الإنسان وما فيه من إيجابيات، بدليل أنه أنت والله ما معطي الناس أصلا الحرية الكاملة لأن يصنعوا مثلا من المحتويات التي تتعلق بهم كما يشاءون، بل أنت تتدخل في كل صغيرة وكبير. وبالتالي النظام يريد على الأقل تحويل هذه الحالة إلى مهرجانات خادمة له. الذي ينظر مثلا إلى الشاشة الآن ويتابع الشاشة الإريترية يتصور بأن والله الشعب الإريتري يرقص، الشعب الإريتري يلهو، الشعب الإريتري يخرج في مهرجانات، ونحن ندرك كيف تحصل صناعة هذا النوع
من المهرجانات. الناس تعرف تماما بأن والله ليست هؤلاء النساء يخرجن هكذا عفوا، يعني انه والله مسألة اختيارية. ندرك تماما بأن والله كل حي وكل منطقة وكل مجموعة تجدها مكلفة بطبيعة معينة، انه لا بد ان تأتي القوميات بأشكالها وألوانها، وتأتي الأحياء، وتأتي كذلك الفرقان، كلها تأتي لتعبر عن مهرجان. ظاهر هذا المهرجان كأنه والله يبدو لك انه الناس ما شاء الله ماخذة راحتها، والناس مبسوطة، والناس فرحانة، وما في اي شيء يمكن ان تعانيه هذه المجموعات الراقصة، ولكن في حقيقة الامر ليس كذلك. ربما هذا الذي يرقص ويلهو ويعود إلى بيته فيبكي. هذه حقيقة يعني يجب أن لا نغفلها في الواقع الإريتري. يعني من اليوم في الواقع الإريتري ليس له سجين، أو ليس له ابن مشرد، أو ليس له بنت مأخوذة مثلا قسرا للتجنيد الإجباري؟ فأنت أمام مجتمع ممزق داخليا، ولكن يحرص النظام أن يظهر هذه الصورة كلها في شكل من الأشكال الذي تعبر فيها عن أنه والله هذا المجتمع راضي، هذا المجتمع كما ترون يعني مواقفه إيجابية. وبالتالي هذه الصيغة في تقدير صيغة مضللة وكاذبة وليست حقيقية، وكثير منها للأسف الشديد مصنوع أكثر مما هو تعبير عن الجانب. أما الجزئية التي ذكرتها فيما يتعلق بأنه كيف لهؤلاء طبعا أن يظهروا بهذه المظاهر، أنا في تقديري هنالك خلينا ندرسها في ضمن مستويين. المستوى الأول إنه هذه الحالة التي تظهر لك في الاحتفالات هي نفسها التي ستظهر لك في الأعراس الخاصة، ستظهر لك في النهاية هذا المجتمع على ما هو عليه. خلينا نقول هذا المجتمع هو الذي تجده في راقصا في المهرجانات الحكومية والرسمية، وهو نفسه الذي احتفالاته الخاصة قد لا تختلف كثيرا، يعني لا نكاد نقول أيضا والله في انضباط كامل جدا في أعراسنا التي لا تتدخل فيها السلطة. عندنا انحرافات في تبرج، في اختلاط، في سفور، في الأمور أيضا صحيح. وبالتالي هذه المسألة تحتاج منا أن نعالجها في كل مستوياتها، نعالجها في المستوى الشعبي، فإن والله يا أخواننا هذه الأمور مخالفة لديننا، مخالفة لهويتنا، مخالفة لثقافتنا المجتمعية. فإذا كنتم تتكلمون عن أن والله في قضايا لا تستطيعوا أن تغيروها على مستوى الدولة، لكن يجب أن تكون هنالك إرادة حقيقية في أن هذه الأمور يجب أن تغيروها على مستوى المجتمع. يعني نغيرها على مستوانا الخاص، في أقاليمنا، في قرانا، في مدننا، في احتفالاتنا، يجب أن تكون هذه المسألة واضحة. وخصوصا هذا السفور الذي لا يشبه الناس، لا يشبه المسلمين مطلقا، لا من قريب ولا من بعيد. ولا زال أنا في تقدير المجتمع الذي فيه من الخير ما يمكن أن ينمى. إذا تم تجاهل هذا الخير أو تم التساهل مع هذه المنكرات التي نراها، فإن ذلك بطبيعة الحال سيكون له آثار كبيرة وخطيرة جدا في المستقبل. يعني أنا أتذكر قوله تعالى: أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون، أو أمن أهل القرى يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الفاسقون. فهذه الآية حقيقة هي نذير شديد لكل مسلم أن يعمل هذا العمل. ونحن نرقص من قبل الاستقلال، وما استفدنا حتى اليوم من هذه يعني الأغاني المختلطة إلا دمارا. ما زلنا نحن كمسلمين نضعف في إريتريا، ما زلنا كمسلمين نحن نضعف في إريتريا. سؤالي: ألا يستيقظ الإنسان المسلم يعني عن هذه المعاصي التي تبعده عن الله، سواء كانت الاحتفالات المهرجانات الوطنية أو الاحتفالات الخاصة؟ يعني متى سنفيق؟ ما هي توجيهكم للشعب الإريتري؟ توجيهكم، أنت ذكرت الأمرين، فما هو التوجيه إذن إذا كنا نحن ولا زلنا نضعف؟ نعم، التوجيه هو أن نذكرهم بالله، لأن هي غفلة. هذا الذي يرقص بهذه الصورة ويلهو بهذه الطريقة وينسى الله تبارك وتعالى وينسى مهامه الكبيرة هو غافل. والغفلة لا يمكن أن تخرج منها إلا بالتذكير. أول ما تتذكره تتذكر الله سبحانه وتعالى، تتذكر عظمته، تتذكر أوامره، تتذكر شريعته، ثم تتذكر نفسك ومستقبلك أيضا. لأن الذي ينسى الله بطبيعة الحال نسوا الله فنسيهم أو أنساهم أنفسهم. فهذا الذي نسي الله تبارك وتعالى النتيجة الطبيعية له هو ناسي نفسه، ناسي مستقبل البعيد، ناسي أنه والله كيف سيلاقي الله تبارك وتعالى وهو يفعل المنكرات. لأنه فقط نحن الآن يمكن الوجه الظاهر فيها أنه والله حالة الزي، لكن قد يكون هنالك وجوه أخرى.
لهذه الاحتفالات. نحن الآن لا نريد أن نرمي بالتهم، ولكن من خلال الإحصاءات، من خلال التجارب، هذه الاحتفالات يحصل فيها من شرب الخمور، ويحصل فيها من ارتكاب الفواحش، ويحصل فيها أشياء كثيرة جدا. أنا كنت حقيقة في بعض البلدان تطلعني بعض الأجهزة بأنه والله مثلا معظم الفواحش وأبناء الحرام الذين يتم تقريبا الرمي بهم في الشوارع وكذا، يقولوا الفترة التي يمكن نحن نحسبها هي فترات الاحتفالات في رأس السنة الميلادية. هذه المسألة التي يخرج فيها الإنسان عن عقاله وعن ارتباطه بدينه، تحصل فيها من الإشكالات ما لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. وبالتالي لا بد أن نذكر بالله سبحانه وتعالى، وهذا طبعا دور الدعاة ودور الإفتاء ودور الأوقاف ودور المثقفين ودور الإعلاميين، إن والله ينبه هؤلاء الناس، ينبه شعبنا في الداخل والخارج حول خطورة هذا النهج الذي يسلكه الناس في احتفالاتهم وفي مهرجاناتهم. وهنا أيضا حتى نشمل ونوسع الدائرة، نقول بأن هذا الخطاب ليس موجه للداخل فقط. نفس المهرجانات التي أيضا تعقد في الخارج ليس أحسن حالا من التي تعقد في الداخل. ونحن نتابع اليوم مهرجانات الإرثين في مختلف القارات، للأسف الشديد كثير منها لا يسر. لا أريد الآن أن أسمي، لكن كثير منها لا يسر. نفس القضية، هز الأكتاف وهز الأرداف والاختلاط بين الرجال والنساء ونفس التبرج. فحتى أيضا نكون منصفين في نقلنا للصورة، إنه مش معناها والله من هم في الخارج عبارة عن ملائكة يتحركون ومن هم في الداخل عبارة عن شياطين. لا، الأمر فيه إشكال، فيه إشكال في الداخل وفي الخارج. وكأنما والله هؤلاء الذين حتى في الخارج هم يصارعون النظام، لكن الخيط رفيع فيما يختلفون عنهم. طيب، حتى الأحزاب السياسية المعارضة التي تعتبر نفسها محافظة، أنا أعتقد أيضا هي تمارس نفس الدور. يعني ليست هناك ذكرى، ليس هناك، يعني هل ممكن أن نقيم مثل هذه المهرجانات دون أن يكون فيها مثلا مخالفات شرعية واضحة؟ يعني ما المانع أن يكون هناك قسم للنساء يعني يغنين ويرقصن بأفرادهن بمناسبة المهرجان الوطني، وكذلك الرجال؟ لماذا الاختلاط؟ لماذا السفور والتبرج؟ لماذا؟ هل لا يحلو لنا إلا بهذا؟ هذا يحصل أيضا حتى في بعض البلدان الإسلامية. يعني السفارات الإريترية التي توجد في البلدان الإسلامية هناك يعني أماكن مخصصة للمسارح المختلطة، فتأتي المسلمة مع المسلم ويحصل اختلاط ويحصل هذا حرام. يعني كذلك أيضا، هل هناك فعلا كلام ونصيحة أو فتوى من إفتاء الإريتري حول التحذير من هذه الاختلاطات وما يحصل فيها؟ أذكر قديما يعني هناك أسر تمنع بناتها ويمنعون أبنائهم من المشاركة في هذه الاحتفالات، أسر محافظة. يعني الأب يمنع ابنته ويهددها إذا شاركت في مثل هذه. هذا يعني ليسوا سواء حقيقة هناك. لكن ما الدور الذي ينبغي أن يقوم به دار الإفتاء الإريتري في مثل هذه الأمور؟ الأوقاف، رجال يعني الدعاة إلى الله، العقلاء المفكرين. حقيقة احنا نخشى أن الله حرمنا الأمن والأمان والاستقرار في بلادنا إريتريا بسبب هذه الأمور. وعلى كل إن الأمر له علاقة بمدى معرفة الناس بأحكام دينها، مدى معرفة الناس بالأحكام الشرعية المتعلقة أصلا بالفن الذي تكلمنا عنه. كثير من الناس للأسف الشديد يجهل أصلا الأحكام الشرعية المتعلقة بالاختلاط، المتعلقة بالزي، المتعلقة بمدى التقاء الناس بشكل عام، المتعلقة حتى بضوابط الغناء نفسه أو ما يمكن أن نسميه بقضايا الفن الصوتي. كل هذه طبعا فيها إشكالات، وبالتالي أنا في رأيي المسألة تحتاج إلى مزيد من التوعية ومزيد من التعليم للناس، حتى على الأقل تكون الصورة واضحة ويصلوا إلى مستوى على الأقل كما تفضلت يتجنبوا فيه المنكرات المتفق عليها بين الجميع، يصل إلى هذا المستوى. ونحن في نهاية المطاف ندرك بطبيعة الحال من ناحية عملية القضايا التي يختلف حولها الفقهاء ويختلف حولها أهل العلم ستبقى محل خلاف، لكن نحن نتكلم هنا عن المنكر البين نكرانه أو المنكر المعلوم من الدين بالضرورة. هذه التي نتكلم عنها، الرقص الذي يكون بين الرجال والنساء والالتصاق وتقارب الأنفاس. هذه ما في أحد أصلا لا من أهل العلم ولا من الفقهاء يجيز هذا النوع لكن لو افترضنا أنه والله مثلا
هنالك مثلا شخص يلقي شعرا أو هنالك قاعة للمسرح يلقي فيها الناس، والرجال في اتجاههم والنساء في اتجاههم، ويشاهدون ويستمتعون بما يسمعون. قد تكون هذه ربما أهون كثيرا. فهي تحتاج مننا على كل إله. لكن بالنسبة للإفتاء أنا في رأيي ما أظن أصلا أن مسموح لها أن تدخل في هذا النوع من القضايا والفتاوى. ما هو الجهد الذي تبذله أصلا الإفتاء اليوم في الفتاوى؟ يعني هل اليوم فعلا والله الإفتاء تمارس دورا حقيقيا في الفتوى؟ يعني هل تستطيع الإفتاء أن تستقبل الفتاوى بحرية وتتكلم عنها بحرية؟ مع أنه المفتي لا يجوز له أصلا بأي حال من الأحوال أن يحجب عن الناس. من حق أي مسلم يأتي للإفتاء ويقدم فتواه وينال الحكم الشرعي. إذا أنا كإريتري من الذي سيذكرني؟ نعم. من الذي سيعلمني؟ من الذي سيأخذ بيدي إلى بر الأمان؟ أنت تقول الآن أن كثير من الناس يجهلون هذا. نعم. فمن الذي واجب عليه أن يعلمهم؟ فإذا كان دار الإفتاء هذه واحدة، إذا كان دار الإفتاء لا يتكلمون إلا ما أذنت به الدولة. نعم. وما لم تأذن به الدولة لا يتكلمون. نعم. فهي تابعة إذن لمن؟ هل هي تابعة لله عز وجل ولأمره أم هي تابعة لتحقيق أهداف نظام معين؟ ما فائدة حتى هذه اللحظة شيخ برهان، حتى يكون أيضا شعبنا على بصيرة من أمره، حتى هذه اللحظة الشعب الأريتري ليست له دار فتوى تعبر عنه قولا واحدا. يعني هذه الإدارة الموجودة الآن لا نستطيع أن نقول والله هي إدارة معبرة عن المسلمين، معبرة عن مصالحهم، معبرة عن هويتهم، عن دينهم، عن مظالم. ما موجود هذا الكلام. هو يسمى مفتي إريتريا، يسمى مفتي إريتريا. إيش دورنا نحن في هذا المفتي؟ هل عندنا الحق أن نأخذه؟ هل عندنا الحق أن نبدله؟ هل عندنا الحق أصلا أن نختاره؟ حتى هذه اللحظة وضعيته إيش؟ ما هذا سؤال. هل هو أصلا الآن معين كمفتي أم قائم بالإنابة؟ والله أنا الآن مثلا ما أعرف هذه القضية. متى سمعنا مثلا والله المسلمين في إريتريا بشيوخهم بعلمائهم بما عندهم مجلس مثلا للإفتاء، وهذا المجلس عنده لائحة واضحة لا تتدخل فيها وزارة الداخلية ولا يتدخل فيها رئيس الدولة، كويس معك؟ كما أنه لا يتدخل في الشأن الكنسي مثلا، يفترض أن. وبالتالي شيخ برهان أنا في رأيي ستظل إشكالية الفتوى مطروحة، إنه والله المسلمين في لحظة من اللحظات قد يبحثون عن فتوى خارج الإطار الرسمي. يعني ما تستبعد أنه تسمع في يوم من الأيام أن الناس ينادون بأهمية أن يكون لهم مفتي مستقل خارج دائرة الهيمنة الرسمية في الدولة. ليس غريبا لما يكون والله الإفتاء مهيمن عليه ومسيطر عليه وليست له حرية وليست له، وأنا محتاج إلى أنه والله المسلمين في الداخل والخارج أن يجدوا جهة شرعية يعني تعبر عنهم في فتواهم. على الأقل مثلا الآن رابطة علماء إريتريا قد تكون والله جهة معبرة بشكل كبير جدا اليوم عن الشأن الديني أو شأن الفتوى في الخارج مثلا، ما عندها إشكال في ذلك. لكن ليس لها مثلا حتى هذه اللحظة أن تتدخل في الشؤون الداخلية مثلا للشأن الديني في الداخل، باعتبار أنه خارج الخطباء المساجد في ربوع إريتريا هل يحق لهم أن يتحدثوا حول هذا الموضوع؟ هو على كل هي المشكلة يا شيخ برهان، أحيانا قد لا يكون في شيء مكتوب إنه والله يحق لك ما يحق لك، لكن هم يدركون بحواسهم كما باستشعار قرون الاستشعار التي لديهم، يعرفون إنه والله متى يمكن أن تتدخل الدولة ومتى لا تتدخل الدولة. فهم يعرفون إذا تكلم عن المهرجانات الحكومية مباشرة أنا أتوقع لن يسمح لا لخطيب ولا لمرشد ولا لداعي إنه والله يمكن أن يتناول هذه المسألة، لكن ممكن يتناولها بعيدا عن ساحة الاحتفالات الرسمية. يعني مثلا غير أنه يكون في احتفال من احتفالات، ممكن والله فقيه يدرس في كتاب ينصح الناس، ممكن يتكلم قد تكون أهون، لكن إذا ربطها بشكل مباشر على الاحتفالات الحكومية أنا أتوقع أنه لا يسمح له، بل ربما اليوم الثاني تلقاه في السجن يعني. طيب الله المستعان، الشكوى إلى الله. إذن ذكرنا ممكن تكون هذه المهرجانات التي فعلا تحيي حب الوطن وتدافع عن هذا الوطن بشكل يعني محافظ، دون ما يكون هناك ما يدعو إلى وقوع في المعصية أو ما يدعو للوقوع في الفاحشة فيغضب الله تبارك وتعالى. أنت قلت يا شيخ حسن قضية مهمة، أن هناك غفلة، الناس تغفل فعلا عن ربها جل وعلا، وتنسى أنه يعني مثلا دار الإفتاء يخاف النظام حتى لا يقوم النظام بسجنه وكذا. في المقابل هناك رب عظيم وذو بطش شديد منتقم. أين محل الخوف من الله سبحانه وتعالى؟
القضية أيضا نحن يبدو لي أننا ننساها كثيرا، لو تذكرنا بها. هذه طبعا شيخنا يعني من أهم الواجبات على العالم، وخاصة الذي تصدر لشأن الفتوى في الشأن العام، أن يجعل خشية الله قبل كل شيء. يعني أهم واجب، لو قيل لك ما هو أهم واجب للعالم الذي يتصدر للشأن العام أو يتصدر للفتوى، أهم شيء الخشية. إنما يخشى الله من عباده العلماء. فالعالم الذي لا يخشى، وإنما العلم الخشية كما قال العلم الخشية. لكن أخطر آية في كتاب الله هي قوله تبارك وتعالى: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: يعني يؤتى بالعالم يوم القيامة فيقال له: لماذا لم تبلغ الشيء الفلاني، ولماذا سكت عن كذا؟ فيقول: خشية الناس. ويقال له: إياي حق أن تخشى. فقضية أن العالم لابد من أن يستحضر هذا المعنى، لابد أن يستحضر هذا البعد، وخصوصا إذا تعينت عليه خلاص، أنت ليس هنالك من يقوم بهذا الأمر غيرك، فأنت لابد هنا أن تستحضر معية الله وتستحضر عظمته وتستحضر قدرته، وعلى كل الناس في ذلك. طيب شيخنا، تذكيركم لهذا المغني المسلم. نحن لأننا مسلمين ويهمنا المسلم من أي قبيلة كان، يأتي بكراره ويأتي بعوده ويحيي هذه الحفلات وهو يرى هذه المجالس المحرمة. ما نصيحتكم له؟ في المقابل أيضا تأتي المغنية المسلمة وهي متبرجة وبكامل زينتها وتقف في هذه المهرجانات وتحيي هذه المهرجانات إحياء محرما. ماذا تقول لهذا المسلم ولهذه المسلمة؟ هذا طبعا أول شيء نذكرهم بقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أن المسلم في سيره إلى الله سبحانه وتعالى وفي هذه الحياة لا بد أن يدرك بأن الله هو مسؤول عن كل خطوة يقوم بها. إذا كان أنت مسؤول عن فعلك، تأكد أيضا أنك مسؤول عن فعل غيرك في بعض القضايا. كأن يأتي الإنسان يحمل أوزاره وأوزار من أضلهم، وأوزار من أغواهم، وأوزار من أوقعهم في حبال الشيطان. فهذه الإشكالية الكبيرة التي غالبا يقع فيها الفنانون تقع فيها الفنانات، في أنه أنت لست وحدك في المنصة فقط، إنه والله بس أنت تقني وستحاسب على، لا، أنت ستحاسب على الإثارة وستحاسب على المنكر الذي يقع أمامك، كل هذا بالنسبة لك. ولذلك سبحان الله في هذه اللحظات التاريخية التي نحن فيها، أصعب شيء الإنسان يكون فنان. نسأل الله العافية. أصعب شيء أنك تمارس هذا الدور، لأنه سبحان الله خصوصا إذا كنت لست من يتحكم أصلا في المنصة، ولا من يتحكم في الحضور، ولا من يتحكم. يعني بعض الناس، حتى لا نعمم، بعض الفنانين خيرين تجدهم ما شاء الله يصلون ويصومون ويحضرون خطب الجمعة، وأعرف حقيقة بعض الفنانين السودانيين مشهورين بهذا، جيدين جدا. لكن سبحان الله تعالى إلى مسرح القناء يتحول في بعض القضايا إلى مسرح جريمة. فهذه لا بد أيضا الإنسان أن ينتبه إليها. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم تكلم عن مسألة الإنسان وإحياؤه للسنة الحسنة وجزاؤه عليها، وإحياؤه كذلك للسنة السيئة ومحاسبته وجزاؤه عليها. فأنت إذا كان سننت سنة طيبة وسنة خير وسنة هداية، فلك إن شاء الله أجرها وأجر من عمل بها بنفس الطريقة إذا كان والله سلكت الطريق الآخر. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حذر مما سماهم بدعاة على أبواب جهنم. طبعا كلمة دعاة كثير حتى من طلبة العلم يفهمها بأنه دعاة إلى، يقوم بأنه داعية إلى يعني إلى الفجور المجون. لا يعني شيخ من الشيوخ. احنا نقول دعاة، مش كده؟ الأمر أبعد من ذلك. قد يكون هذا الداعي فنان، وقد يكون إعلامي، وقد يكون سياسي، وقد غير ذلك، لكنهم دعاة على أبواب جهنم والعياذ بالله. من أجابهم قذفوه فيها. وهذه سبحان الله تجدها دائما. النبي صلى الله عليه وسلم لما تلا قول الله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما اتبعوه، خط خطا مستقيما، ثم وضع خطوطا صغيرة على جانبي هذا الخط المستقيم، قال: هذه سبل. سبحان الله، هذه السبل ما هي نفسها. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. هل هو سبيل يدعو إلى الشرك، وسبيل يدعو إلى عقوق الوالدين، وسبيل يدعو إلى قتل النفوس، وسبيل يدعو إلى الفواحش، وسبيل يدعو إلى نقض العهود والمواثيق،
وسبيل يدعو إلى عدم الانضباط بالمكاييل. هذه سبل، على رأس كل سبيل شيطان يدعو إليه. فأنت يجب أن تدرك أن والله أين موقعك من هذا الصراط، هذا الصراط الذي نحن نقول اهدنا الصراط المستقيم، ليس كذا؟ أهم شيء في هذا الصراط أنك والله تتجنب ما فيه من منكرات، وتحاول أن تحرص على أن تؤدي ما فيه من واجبات، وبذلك إن شاء الله تنجو عند الله سبحانه وتعالى. وهذا أيضا يندرج تحت الكورال، ما يسمونه بالكورال، يعني مثلا الفتيات التي يأتين خلف المغني أو الشباب الذين يأتون خلف المغنية، نعم. وأيضا أصحاب الموسيقى والجيتار، وكل هؤلاء يندرجون تحت هذا التوجيه أو لا؟ نعم، كلهم سواء، زعيمهم هو الذي نعم في مقدمتهم، لكن كل هؤلاء شركاء في هذا الذي يمكن أن يقع من منكرات. طيب نحن لما نذكر الناس بهذا التوجه يا شيخ حسن، يعني يأتي في بال بعض الناس يقولون هؤلاء إرهابيين، وهذا هو الفكر الإرهابي الذي، بينما نحن نقول لا، يعني هناك دين يحكمنا جميعا، وقرآن يحكمنا جميعا، وسنة تحكمنا جميعا. فلو نبهنا هذه القضية، نحن لا نمانع، أعتقد بأن تكون هناك أناشيد فعلا للوطن، أليس كذلك؟ نعم. ليس هناك مانع أن يكون هناك أناشيد الوطن، أناشيد مثلا تحيي حب الأم واحترام الأب، احترام الأستاذ، احترام المدرس والمعلمة. لكن نحن نتحدث أيها المسلم أنت محاسب عند الله سبحانه وتعالى يوم القيامة، فلماذا يؤدي بك هذا الغناء الطيب للدخول في المحرمات؟ نعم، ففقط توجيه أن من يذكر بالله ليس إرهابيا. ليس. حسن. هو سبحان الله، ليش أنا حاولت شيخ برهان أن أفتتح بالمقدمة التي حرصت أن أعبر أن هذه القضايا احتياجات بشرية، لكن كما أنك أنا بقول لك والله في الطعام هنالك حلال وحرام، بقول لك أيضا في جوانب الفن هنالك حلال وحرام. يعني أنت لا تطالبني كمسلم أن أكون فوضويا في الفن، كما أني أيضا أحرص أن لا أكون فوضويا في الطعام، مش كده؟ فالله سبحانه وتعالى مثلا يقول لي والله مشروبات الخمر حرام، أكل الخنزير حرام، وأنا أقول لكل مسلم والله أكل الخنزير حرام وأكل إيه، لكن ما بقول له والله الطعام كله حرام، مش كده؟ صحيح. نفس الطريقة أنا بقول لك والله يا أخي بالنسبة لقضايا الفن بأنواعه المختلفة يمكن أن يكون الشعوب بحاجة إليه وطنيا، بحاجة إليه روحيا، بحاجة إليه تاريخيا، بحاجة إليه توثيقيا، بحاجة إليه لخلق المروءات والترقية بالأخلاق. هذا أنت بحاجة. لماذا تحاول أن والله تجعل هذه القضايا اللي ممكن ترتقي بنا روحيا وترتقي بنا جماليا وترتقي بنا ذوقيا، تقول والله لا يمكن أن أمارسها إلا بأن أدخل عليها إيه؟ ندخل عليها المنكرات مثلا. لاحظت؟ هذه كلها قضايا لا يمكن نحن أن نفصل بينها. يجب أن يعني نحاول أن نقول بأن والله نحن كدعاة إلى الله سبحانه وتعالى نبين للناس ما هو الصواب وما هو الخطأ حتى ننجو عند الله قبل كل شيء. نحن الآن ليست قضيتنا والله يستجيبون أو لا يستجيبون. أنا الداعية مهمته البلاغ. يجب أن لا تأخذنا في الله لومة لائم فيما يتعلق بالبلاغ الصحيح. لكن كون والله ردة الفعل الاستجابة لهذا الأمر هذا مخير، لأنه سيظل بعد كده مسؤول أمام الله سبحانه. لكن عندما لا تصله الحقيقة أو الدعاة إلى الله يخشون من بلاغ الحقيقة أو العلماء تحت حجة أن المسألة فيها خلاف يتساهلون حتى فيما هو منكر واضح، هنا تكمن الإشكال. وللأسف الشديد كثير من الناس يقول لك يا أخي المسألة دي فيها ما قال فيها الشيخ الفلاني كذا. حتى بعض الناس كنت أقول لهم طيب الشيخ الفلاني كم ضابط وضع فيها؟ يقول لك يا أخي والله 7-8 ضوابط. طيب كم ضابط تم تنفيذه مما قاله الشيخ؟ ولا شيء ولا يحدث منه. ولذلك هنا تأتي القضية الخطيرة جدا، وهو بحجة أن المسألة فيها خلاف يدخل الناس في كل هذه المنكرات، لدرجة أنه يصل بالإنسان والعياذ بالله أنه ممكن في حفلات المسلمين توزع الخمور علنا ولا ينكر. أعوذ بالله. حصل ممكن يصل. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم وقد وصل. أي لما النبي صلى الله عليه وسلم قال يأتي على الناس زمان يستحلون الحر والحرير والمعازف، هذه والخمر والمعازف، هذه الخلطة أنت في البداية قد لا تكون والله تتقبل الخمر، وفي بعض المحطات قد لا تتقبل الحرير. والآن الحرير لبسه عند الرجال حرام مش كده، لكن تصل مرحلة من المراحل من الترف، من التساهل، من حضور هذه الملاهي إلى أنك تتساهل في الحرير، تتساهل بعدها في المعازف،
تساهل بعدها في الخمر، فيظل بعد ذلك الأمر عندما يصل إلى هذه المرحلة تختلط في هذه، والحر اللي هو ارتكاب الفواحش داخل هذه الحفلات، فقد يمسخهم الله سبحانه وتعالى. نسأل الله. هنا لذلك التذكير واجب في هذا الجانب. الله يجزيكم. بارك الله فيك الشيخ حسن ورضي الله عنكم. وضحتم وبينتم. نحن في نهاية هذه الحلقة لا يسعنا إلا نشكركم مشاهدي الأكارم. نقول ولا تتبعوا خطوات الشيطان. هذه المهرجانات الغنائية بمناسبة الاحتفال بعيد اليوم الوطني وغيره لا يجوز حضورها ما دامت هي يعني يحصل فيها المنكرات ويحصل فيها ما يغضب الله سبحانه وتعالى. يا شعبنا الإريتري، نذكركم بالله ونقول لكم اتقوا الله وكفى إلى هذا الحد من العصيان ومن التجرؤ على معاصي الله تبارك وتعالى. لعل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا إليه وأن يرفع عنا الظلم وأن يرفع عنا البلاء، لأن هذه المهرجانات وأمثالها والسكوت عنها هي التي تؤدي إلى غضب الله تبارك وتعالى، وتؤدي أيضا إلى حرماننا من الأمن والاستقرار والعيش الرغيد. نعم، ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. نحن نستهين بهذه المهرجانات ونحضرها ويحصل فيها نوع من المعاصي وننسى غضب الله تبارك وتعالى. وهذه ذكرى، والذكرى تنفع المؤمنين، فاتقوا الله معاشر المسلمين، لا تشاركوا في هذه الحفلات. هذا تذكير، نسأل الله تعالى أن يهدينا ويهديكم وأن يغفر لنا ولكم وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال وأن يرفع عنا هذه الذنوب والمعاصي وأن يولي علينا خيارنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب.